السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب يا جماعة تكونوا بخير وبصحة وسعادة وراحة بال. فيديو النهاردة بقى فيديو مختلف قوي، فيديو حصل لنا موقف محرج جدا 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 في المنطقة، هقول لكم عليه. بس اللي ما اشتركش في قناتي يشتركوا وتشجعوني، وعايزه تعليقاتكم على الفيديو ده بالذات بالله عليكم عشان تقولوا لي الموقف ده حصل عندكم ولا لا. بس عايزه اقول لكم ان الموقف ده تقريبا والله اعلم ما حصلش في حته ولا هيحصل تاني. اقول لكم ايه اللي حصل بقى، تشجعوني واشتركوا في قناتي ان شاء الله. حصل بعيد عنكم حاله وفاه، ربنا يا رب يرحمها ويرحم أمواتنا جميعا يا رب، ويرحمنا ويخرجنا من الدنيا كلها على خير ومستورين، ويكون ربنا إن شاء الله رب العالمين راضي عننا كلنا. ايه يا بنتي يا بطة اللي حصل؟ ماتت واحدة، ربنا يا رب يرحمها، او يا رب كله يعني يا ريت كلكم كده تترحموا عليها يا رب، وربنا يجعله في ايه، في ميزان حسناتها. بعد ما الست دفنوها وغسلوها، وخلاص بقى جهزوا كل حاجة وخلاص، ما فيش بقى الا ان هم ايه باعتين يجيبوا بعيد عنكم يا رب عن السامعين كلهم الخشبة عشان يحطوا المتوفية فيه. فراحوا جابوا الخشبة الناس وكده، والست متغسلة وكل حاجة زي الفل جوه. بعد ما جابوها راحوا مشوا بالخشبة من غير ما ياخدوا الميت. كل الناس اللي في البيت مشوا، ما عدا كام واحدة قاعدين معاها في الشقة فوق. فالست مستغربة هي الناس راحت فين. يعني اللي كانوا قاعدين مع الحاجة كانوا حوالي اللي هي المتوفية 3 أو 4 أشخاص، هم اللي قاعدين معاها في الأوضة بعد ما غسلوها وقافلين عليها ومستنيين الناس تجيب الخشبة وياخدوها. فبصت لقت ايه، الناس اتأخرت وهم قاعدين فوق مش شايفين حد تحت، فمستغربين هو الناس راحت فين. يعني الوقت عدى ومفيش حد، ومش سامعه بقى صوت اي حد. كان الاول فيه وش وناس عماله تعيط وصوت عالي والكلام ده كله، مفيش اي صوت خالص. فبتبص ما لقاش ولا رجاله ولا ستات. يا نهار اسكت، الناس ايه اللي حصل؟ فكرت ان في حاجه حصلت، الناس راحت فين، في مشكله حصلت والناس كلها جريت ولا ايه. المهم راحت اتصلت على واحد من الناس، يعني الرجاله اللي هي في المفروض انها من اهل المتوفيه يعني. فبتقول له انتوا فين؟ ايه اللي حصل ده؟ انا ببص ما لقيتش حد. قال لا اها، هو انت لسه فوق؟ ده احنا رايحين ندفن الحاجه، هنروح نصلي عليها اهو، داخلين نصلي عليها وبعد كده نطلع الدفن. ازاي لسه ما نزلتيش؟ انت بتستعبطي؟ قالت له بستعبط؟ والله ده انتوا اللي بتستعبطوا. حاجة مين اللي رايحين تدفنوه؟ قال لا ها، الحاجة يا ستي الناس داخلين اهو، خلاص هندخل الجامع اهو. الجامع اللي هتخشوه وليه في البيت؟ جامع اللي هتخشوه. والله كانت لقطة هم يبكي وهم يضحك. ازاي اصلا تدخلوا مشيتوا؟ قال لها حاجة مين اللي في البيت؟ قالت له الست في البيت قدامي اهي، وانتوا مشيتوا ازاي؟ قال لها امال الخشبة اللي معانا دي فيها ايه؟ بصوا لقوا الخشبة فاضية. يا نهار اسود ومنيل. كانت لقطة بعد ما كانت الناس كلها في حالة حزن رهيبة، الناس من الدهشة ضحكت للأسف. وطلعت بقى اشاعه اصل الست ماسكه في البيت، اصل الست، كلام فارغ بقى. الغلطه غلطتكم وجيبوها في الست الله يرحمها، اصلها ماسكه في بيتها، اصلها يا عيني كانت بتحب بيتها، اصل الكلام كله بالله عليكم. اللقطه دي حصلت عندكم قبل كده؟ اتمنى بقى ان انتوا تكتبوا لي في تعليقاتكم حصلت ولا ما حصلتش، بس انا اعتقد انها ما حصلتش في الكون ولا هتحصل. اتمنى بقى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسونيش تشتركوا في قناتي وتشجعوني ان شاء الله رب العالمين، واسيبكم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.